ايه افضل علاج لمشكله الهالات السوداء؟ وهل فعلا حقن الدهون والنانو فات فعال فعلا في علاج الهالات السوداء؟ طب هل ينفع فعلا لكل الانواع؟ طب ايه الطرق المختلفه في علاج الهالات السوداء؟ طب ليه لما بنروح نعالج الهالات السوداء النتيجه عمرها ما بتكون مرضيه؟ كل الاجابات دي هتعرفوها الحلقه دي. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس، وما تنسوش تزوروا اكونتاتي على الفيسبوك وعلى الانستجرام وعلى التيك توك. بنزل كل يوم محتوى مفيد جدا عن طب التجميل وامراض الجلديه وامراض الشعر. انا الدكتور شوكت عبد الحميد، اخصائي الامراض الجلديه والتجميل وجراحات الجلد. هكلمكم النهارده عن الهالات السوداء. الهالات السوداء عشان نعالجها لازم نعرف هي نوعها ايه. في نوع منها اسمه نوع كونجينيتال او نوع وراثي، وده بيكون حاجه وراثيه في العيله كلها، وده اصعب نوع في العلاج. لكن في نوع تاني اسمه ان الجلد بتاعه بيكون رقيق ورفيع جدا، والجلد ده بيكون ضعيف لدرجه ان الشعرات الدمويه باينه، والشعرات الدمويه بتبان كحاجه زرقاء تحت الجلد، بس بتدي شادو ان الموضوع فيه هالات سوداء. وفي نوع تالت اسمه تجويف تحت العين، اللي احنا بنسميه عندنا في الطب اسمه تير تراف. تير تراف ده بيبقى في منه انواع، وفي منه انواع تنفع تتحقن فيلر وفي انواع لا. بالمختصر الشديد لو في تجويف تحت العين فبيعمل شادو، والشادو ده بيعمل هالات سوداء. اما عن النوع الرابع في حاجه اسمها بيجمنتري تايب. البيجمنتري تايب ده بيكون ان الجفن اللي حوالين العين والمنطقه اللي حوالين العين فيها تصبغات، بمعنى اصح ان الخلايا الصبغيه فيها بتطلع صبغه بكميات كبيره، وده بيكون ساعات بيكون وراثه، والموضوع الصبغات ده بيكون زياده. ده غير ان في عوامل كتير بتساعده، التدخين والعادات الخاطئه. في ناس بيجي العياده للاسف بيكون عندهم الاربع انواع، وناس كتير جدا مفكرين ان لما بيجي العياده بعرف نوع واحد بس، لكن معظم الحالات اللي بيجي العياده بيكون ميكسد، يعني بيكونوا حاجتين في بعض. لا اما عنده تجويف وتصبغات، عنده تجويف وجلد رقيق، عنده تجويف ومثلا عنده نوع وراثي. فالحالات ديت بتبقى للاسف علاجها صعب. عشان كده النتيجه عمرها ما بتكون مرضيه 100% للمريض، لان بيكون دايما في سببين هم اللي عاملين الهالات السوداء. ناس كتير بيكون عندها تجويف تحت العين وبيكون عندهم تصبغات في الجلد، وبالتالي لما نحلهم فيلر تحت العين والعين شكلها يتحسن نسبي، المريض بيقول لك انا مش حاسس تحسن كلي، وده لان في مشكله تانية زي التصبغات عايزين نعالجها بعد ما نحقن فيلر. لكن للاسف المريض بيحقن فيلر وبعدين يروح ومفكر ان الفيلر كده هيخلي عينه شكلها ابيض وشكلها جميل، لكن الواقع عكس كده. وبالتالي النتيجه عمرها ما بتكون مرضيه لمعظم المرضى، لانهم بيعالجوا جزء وينسيبوا الجزء التاني. وفي بعض المرضى بقول لهم الجزء ده احنا هنعالج الفيلر، وبعد كده للاسف الجزء الثاني ده الجلد بيكون رقيق فعلاجه بيكون صعب. دي بتبقى صادمه طبعا لبعض المرضى، لما بيقولوا يا دكتور احنا حاسين تحسن 50%، بس ال 50 التانيين مش عارفين ناخدهم. وفعلا بقول لهم انتوا مش هتاخدوهم. كل ده والتقييم ده بيعتمد على المريض وهو قاعد قدامي وعلى حسب نوع الهالات السوداء اللي عنده. لكن حديثا ظهرت حاجه اسمها حقن الدهون والنانو فات، وفي دراسه كبيره اتعملت قبل كده عن الهالات والسوداء وان ازاي حقن الدهون والنانو فات. النانو فات دي قال لك دي خلايا دهنيه، الدهون دي بناخدها ونكسرها ونقطعها ونحولها لحاجه اسمها ستيم سيلز وحاجه اسمها نانو فات، ونحقنها تحت العين باسلوب وتكنيك معين، وبنحقنها وبعد 3 4 شهور بنبدا نقيم المرضى. ولقوا ان 70% من الناس اللي كان عندهم هالات سوداء اللي دخلوا الدراسه دي اتحسنوا بنسبه كبيره جدا، ووصلت نسبه التحسن عندهم 60% و70%. طب التحسن ده بيقعد قد ايه؟ قال لك في دراسات ان احنا ممكن نقرر الموضوع ده بعد 6 شهور، عشان التحسن يقعد فترات اطول بكتير. ودي بتبقى جلسه حقن النانو فات بس وما بيعملش حاجه تانية. طبعا النانو فات هو فعلا العلم الحديث، لكن الناس كتير جدا لازم تعرف ان حالات السوداء بنعالجها على حسب النوع بتاعها. يعني مثلا الناس اللي عندهم تصبغات في الجفن والجفون والجلد اللي حوالين والعين واللي هو اللي عامل لهم الهالات السوداء، افضل علاج للناس دي ان احنا نعمل جلسات تقشير. وجلسات التقشير بيكون محتاجه نظام معين، وبندي بعض العلاجات عن طريق الفم اللي بتفتح الجلد زي فيتامين سي وزي حاجات تنتج لنا جلوتاثيون جوه الجسم، وبعض انواع الفورات اللي انا بديها. ده غير ان احنا ممكن ندي كريمات فيها هيدروكينون وفيها ريتينول، دي بتعمل اقل اصابه للجلد وفي نفس الوقت بتفتح المنطقه اللي حوالين العين. مش بس كده، ده غير ان احنا ممكن نعمل جلسات حقن ترانزكزيميك اسيد، وجلسات الحقن ده بيكون عباره عن دواء بيفتح ويخلي الخلايا الصبغيه ما تشتغلش بكثره، وبالتالي المريض اللي حوالين العين عنده الجلد يفتحها شويه. وده علاج النوع اللي هو البيجمنتري. طبعا لو كان عنده تجويف فهنعالج التجويف بالفيلر وبعدين نعمل كل اللي انا قلته ده. اما عن ثالث نوع فهو حاجه اسمها الشعرات الدمويه بتكون باينه تحت الجلد، والناس دي غالبا الجلد بتاعهم بيكون رقيق جدا، ومهما حاولنا نحقن لهم بلازما او نعمل لهم جلسات تانية للاسف الجلسات دي مش بتجيب مفعول، ولو جابت مفعول بتجيب مفعول فتره وبعد كده بترجع تاني. وفي ناس قالوا ان احنا ممكن نعمل حاجه اسمها بالس داي ليزر او نضرب الشعرات الدمويه دي بالليزر، بس للاسف بعد فتره بترجع تاني. ده غير ان في اعراض جانبيه بتحصل من الموضوع ده. مش بس كده، ممكن نحقن دهون. في بعض الدراسات قالت ان احنا ممكن لما نحقن لهم دهون فعلا فتداري الشعرات الدمويه دي والموضوع يتحسن شويه، بس هو ريسكي شويه ومحتاج طبعا سكيلز في الايد اللي بتحقن. لكن النوع الاخير اللي هو الكونجينيتال الوراثي للاسف علاجه بيكون اصعب نوع في العلاج،
على الرغم ان في دراسات برضه قالت ان النانو فات او حقن دهون مصغره ساعات بتحسنه، لكن في دراسات كتير قالت ان هو للاسف علاجه بيكون اصعب نوع في العلاج. غير طبعا التجويف اللي تحت العين ده مش كل الناس بتتحسن، لان التجويف او التيب ترف ده له انواع وله طرق في العلاج مختلفه عن بعضها، وساعات ما بنحقنش فيلر ونضطر نحقن دهون، وساعات العكس. فالحقيقه ان علاج الهالات السوداء صعب جدا. دايما المريض لما بيجي العياده بيكون حاجه ميكسد ما بين كل ده وبعضه، وبالتالي بيكون العلاج بتاعه مش مرضي، وهو شايف ان العلاج ما جابش معاه مفعول. هو ما جابش معاه مفعول عشان احنا مش عارفين نعمل اكتر من كده، العلم ما توصلش ان احنا نعالج المنطقه دي 100%. يا رب الحلقه دي تكون عجبتكم. تشوفوا اكونتاتي على الفيسبوك وعلى الانستجرام وعلى تيك توك، بنزل كل يوم محتوى مفيد عن طب التجميل وعن الجلد وعن الشعر. ويا رب الحلقه دي تكون عجبتكم.